شلونكم؟ عساكم بخير. حبيت اشوف لكم القمرية، بعد حبدي ارتبها. هذا زرعي، الورد كله قام يطلع، بدأ الربيع الحمد لله. اليوم يجيبوا لي فراولة، وصيت اما اريد ازرع. هاي الاليسيوم كله على الحائط، سويت الاليسيوم، اكو اليسيوم بنفسجي واكو اليسيوم ابيض. لاتينا بخنجر كلش حلو، قام شديته قام يصعد هنا على الحائط. هاي الاليسيوم الجمال، وردة الشبكة او وردة العسل، يجي عليه النحل، وانا ولا نحلة شايفة لي هسه. هذا ورد الدقمة كلش حلو. هاي ليلي، ليلي ايش صعدك؟ هاي ليلي تحب تفتر وياي. هذا القاطع خليته للخضرة، خضروات السوالف بامية وطماطم سوالف كلها حخليها بهاي القاطع هنا. هسه اجيب لي فد سياج اقطعه، وهنا الورود تصير قاعدة هنا. وبعد اريد هذا ما اخليه هنا، سنادين ورود بعد ان شاء الله. أنا أحب هذا الورد، يذكرني من كنا صغار، صيح له قرقوز، بس أسماء غير شي. عندنا هاي وردة اللهان الزينة، زرعت هاي السايكس. أنا عندي واحدة هنا صغيرة جابوا لي إياها من ديالة. هذا العنب المكياج الحمد لله، طلع يعني. وأنا قلت لكم همين يعني بالسنادين أخلي مثلا هنا خليت خيار، يعني كل سندان لازم أخلي بيها، ما أخليها هيجي يعني أعوفها. أنا هم زارعة صرت أزرع عباد الشمس هنا كل سندان أخلي فد 2 عباد الشمس حتى تحمي الورد، شلون أصير مثل المظلة إلهم. هم إن شاء الله أسويها. هاي الكاكية همين الحمد لله هم خضرت، هاي جبتها من الشمال، بيجي من الشمال والله 35، قالت 3 مرات تحمل عود بالسنة، وأنا أحب الكاكي قلنا نجرب. بعدهم والله عندي هواي بيها مشاريع إن شاء الله الحمد لله. يا ريت الكل يشوفون هذه الشيء يعني سويته، همين يسوون. احنا العراقيين كنا عندنا اسطح وبيوت همين كلها قليلة بهالوقت قليلة الحديقة، فواحد يسوي على السطح شوية هم يستغل السطح احسن ما عايفيه احنا للهوسة وللغراض. هنا عندي انواع القرع، هذا ظرف خالين بيه ماكو بيها مش كم حباية، راح ازرعهم حوزعهم على السنادين. بس مشكلتي بالصيف هاي السبالت هذا حيصير حار على الزرع، ما اعرف شو اسوي له، ما ادري والله. هذا بدي احوله هنا من جهة القاطع مال الخضرة هنا اخليه بدايخة والله بيه، يعني هذا يحرق كل الزرع. فهم اشوف له شلون فد شغله، اشوف شلون اسال ابو السبالت، ان شاء الله خير. ان شاء الله استمتعتوا بالفيديو مالتي هذا البسيط، لان ما اريد اطول عليكم هواي وتضوجون. ان شاء الله اشوفكم على خير، وايامكم كلها خير وسعاده ان شاء الله. عيوني هاي هنا وردت، هذا اتصورها حتطلع بذور او ورده ما اعرف والله، ننتظرها ان شاء الله. شكرا لكم ومع الف سلامه.